Salam alaikum. Cette vidéo elle est enregistrée spécialement pour mes chers étudiants de l'EFMIA. Donc j'espère bien أنكم تكونوا بخير. أنكم ديجو كتأدابطوا بشوية مع هاد le temps de confinement. C'est un temps obligatoire pour tout le monde. Et هو واحد الفرصة, c'est une opportunité pour apprendre de nouvelles choses en même temps pour changer quelques routines. يعني كاين دي روتين اللي غيكونوا ديجا كانوا بوزيتيف, دونك خصنا نغومبلاسيوهم دي روتين اخرين بوزيتيف ودائما نبقاو على حساب لوبجيكتيف اللي بغينا من هذيك لا روتين. وكاين دي روتين اللي كانوا نيجاتيف, اللي هذوك لي روتين نيجاتيف اللي نحاولوا كيفاش نبدلوهم ولا نيليمينيهم كاريمون ونغومبلاسيوهم بشي حوايج اخرين لي بوزيتيف. دونك في هذا الفيديو بغيت نهضر معكم على اربعه نقاط فقط. النقطه الاولى هو هاد لا بيريود سي اون اوبورتونيتي باش اننا نخدموا على لو نيفو لانغويستيك ديالنا. اون سي تري بيان كو نو افون كيلكو لاكون في الكوتي لانغويستيك. دونك هاد الفرصه لا تعوض باش ان الانسان يخدم شويه على اللغه ديالو, حدو انه جالس في الدار اي يبدا يدير اوما واحد 45 دقيقه حتى لساعه في النهار اللي ديديي جوست بور لا لانغ. Le deuxième point, la période de confinement اللي obligatoire, هاد الحجر الصحي. اللي النقطة الثانية نحاولوا نخدموا على quelques révisions, يعني دي ريفيزيون ديال شي حوايج اللي فاتونا, سواء لو ريتم كان طالع, سواء شي حوايج درناهم ونسيناهم. دونك ناخذوا واحد الركول ونحاولوا نقلبوا في هذاك الشيء القديم ونستركتوريوه باش اننا يولي اكسيسيبل وما يبقاش غير معلومات او لا معطيات, يوليو كفاءات. يعني ما يبقاوش غير دي كونيسانس, يوليو دي كومبيتونس, لي كومبيتونس بيان رودي اي ميتريزي. Le troisième point, la période de confinement, c'est une période de travailler sa e-réputation. Là, لاحظتوا دابا المغرب كامل ولا كيخدم على tout ce qui est digital. يعني تنقولوا الحمد لله هاد البيريود مثلا ديال كورونا جات pour accélérer l'intégration du digital في le système éducatif ديالنا. et c'est une période باش ان كل واحد فيكم يخدم على لا اي-ريبيوتاسيون. شنو هي لا اي-ريبيوتاسيون؟ هو السمعه ديالي في الويب, يعني كيفاش كنخدم على لو ريزو اللي كاينين, كيفاش كنقاد لو سيفي ديالي, كيفاش كنستركتوري هذوك لي دوني اللي عندي, وهذاك لو ريكروتور او لا لو فيوتور بارتنير يقلب عليا في الويب يلقى كاين دي كونيسانس وكاين دي كومبيتونس وكاين اون ريبيوتاسيون لي سوا ديزون بيان سوانيي وكاين خدمه داغيير. لو كاتريام بوين, هاد لا بيريود ديال الكونفينمون c'est une étape ou là c'est une occasion pour développer notre auto-formation. شنو هو الاوتو-فورماسيون؟ هو تعلم ذاتي. يعني انا كنفرض عليا انا انني نتعلم. كيفاش؟ كاينين لي موك دايوغ اون فيو في لو كور بان كاينه لا بلاتفورم ديال الادراك. ندخل الادراك نشوف لي سيرتيفيكا, نسيرتيفيا, نستركتوري المسائل ديال اللي غتعاونني. هذاك الشيء الا ما كانش دابا بور لانستون كاين ان كونتوني لي بيان ستركتوري, نعاود كيفاش نقادو انا دون مانيير ستركتوري, ساشون كو toute l'équipe, يعني les collègues كاملين sans exception خدامين على la préparation d'un contenu اللي adapté على حساب la situation actuelle. et croyez-moi باننا الا ما تعاونناش كاملين راه ما يمكنش لينا غنزيدو قدام. دونك خصو كلشي يتعاون, باسكو تخيلوا معايا هاد لا سيتوياسيون اللي واقع فيها العالم كامل, ماشي المغرب, العالم كامل ولا قريه صغيره وقعت لواحد فينا, انت ولا انت, اي واحد وقعت لي انه مرض ما قدرش يبقى يمشي للمدرسه. دونك العالم كامل غيبدي خصو يتادابتا باش انك يعطيك ان كونتوني, غيصيفطوا لك باغ ايميل ولا باغ اس ام اس او لا باغ نابورت كيل سوليسيون اوتر ديجيتال باش انك تبريباري. دونك تخيل معايا واقع لك بوحدك, دابا ما وقعش لك بوحدك, وقع لك كلشي. دونك اذا عمت هانت. دونك كلنا خدامين بور بريباري ان كونتوني ادابتي لواحد لا سيتوياسيون باش اننا نوصلوا لوبجيكتيف. لوبجيكتيف هو ان نتعلموا كاملين. Nous sommes en train d'apprendre, situation جديده, une opportunité pour développer encore de nouvelles compétences, et c'est une opportunité pour vous, surtout pour vous, باش انكم pour rattraper le temps perdu. Le temps perdu كيف ما قلت لكم sur 4 le temps perdu كيف ما قلت لكم sur 4 points.
Le premier point, c'est un point linguistique. Vous devez maîtriser et développer votre niveau linguistique. Le deuxième point, c'est un point de révision. Vous devez savoir réviser ce que vous avez déjà fait. Le troisième point, c'est un point de réputation, de votre communication digitale. كيفاش دير انا الكونت ديالي في لينكدين، كيفاش مقاد الكونت ديالي في الفيسبوك، كيفاش لي فوتو ديالي، اشنو كنبارطاجي، اشنو كنعطيكم انفورماسيون، شنو هي لا ريبوتاسيون اللي كنعطي في الديجيتال ولا في النيميريك. Et le quatrième point, c'est mon développement, mon auto-développement, auto-formation. Donc انا حاط عندي في النهار واحد 4 سوايع ولا 5 سوايع ديال الخدمه، ساعه لا لونغ، ساعه لا ريفيزيون، 45 دقيقه لا ريبوتاسيون، وساعتين الاوتو فورماسيون في داكشي اللي كندير جديد. دونك كنتمنى نشوفكم من بعد. دونك كنتمنى نشوفكم من بعد. بيان سور كلشي غادي يدوز، يعني هادشي ماشي اول مره كتعرض لي البشريه تعرضت لبزاف النكبات وكل مره كتخرج بلو فورت كو افون. غنخلي لكم من بعد شي تصاور اللي كنا دوزناهم سوا في التقدم سوا اون كلاس سوا هادي بور فيغ ان بتي بو دو سوفونير، وكنتمنى نشوفكم عما قريب ان شاء الله. Sixième promotion, groupe A. Sixième automatisé. Sixième promotion, groupe 2. Automatisé. Sixième promotion, groupe 3. وكنتمنى نشوفكم عما قريب ان شاء الله. السلام عليكم.